من الإيمان يزداد بالإحسان، الله جمله لما أتى رمضان. عقد من الإيمان يزداد بالإحسان، الله جمله لما أتى رمضان. يا مرحبا أهلا بالفضل والغفران، ونسائم هبات من نفحة القرآن، نلقاه بالبشر بالحب والأشجار، والأجر ندركه من دون ما نقصان. يا مرحبا رمضان، يا مرحبا رمضان، يا مرحبا رمضان. عقد من الإيمان يزداد بالإحسان، الله جمله لما أتى رمضان. عقد من الإيمان يزداد بالإحسان، الله جمله لما أتى رمضان. يا مرحبا أهلا بالفضل والغفران، ونسائم هبات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فراولاتي الحلوين عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في تم صحة وحال وراحة بال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. معاكم ليلى فوزي. فلو أول مرة اشوف قناة تفعلي حالا زر الجرس على كل، دوس سبسكرايب والزرار الأحمر واللايك والتعليق يا أحلى وقلق فراولايا في حياتي. طبعا أنا مبسوطة جدا تعليقاتكم، كل الكلام الحلو انتوا بتقولوه يا ربنا يا رب يجازيكم خير عني. بصوا يا بنات، زي ما احنا شفنا في المقتطفات في بداية الفيديو، دي ماكا كده بترحب بيكم وتقول لكم حطوا لايك وكده وحاجات بقى، اشتراك وفعلوا زر الجرس. بصوا بقى، هنا كده كنت هنا احنا عملنا مع بعض، غيرنا غرفة النوم، غيرنا الاماكن، يعني غيرنا مكان السرير والتسريحة والكلام ده. وهنا برضو في الريسبشن غيرنا كل الاماكن دي كلها خالص خالص خالص، زي ما انتم شايفين بقى بشكل ايه مختلف تماما. تمام. كان مكان هنا اصلا، هنا السفرة، الناحية التانية كان الريسبشن، فاحنا عملنا نوع من انواع التغيير. خلاص، حابة بقى اشارككم لان انتوا المرة اللي فاتت كان في ديكور تاني، حاجات كده الوان بينك ومش عارفة وحاجات من دي، بس النهاردة غيرت الالوان معاكم. شلت هنا، كان في هنا الورد اللي هو ده، شلته حطيته هنا في المكان ده. ولو تاخدوا بالكم، عايزاكم تركزوا، بس انا اخترت ايه المرة دي لو تاخدوا بالكم من الشمعدان الصغير اللي جنب الورد، لونه هافان، او اللون اللي هو البني الهافان ده كده. تمام. زودت هنا كمان 2 هنا اللي هو الشمع اللي هو اللون الهافان. برضو حطيت هنا اللي هو الحاجات بتاعة القهوة اللي هي الفخار، القهوة والسكرية، المج نفسه اللي هو الفخار وكده، واللبانة. تمام. انا مدخله الوان كده، خلاص حطيتهم هنا في النص. سبت الالوان الجولد لان معايا جولد، معايا بيجات وجولد، مش هغيره. خلاص كده معاكم بقى، او بمعنى اصح وانا ما كنتش لسه معاكم، فعملت هنا السفره، عملت التنسيق ده. طبعا الثابت بتاعنا فوق اللي هو الترند اللي هو بتاع ستاره السفره. خلاص، جيت هنا بقى، شايفين اللي في النص دي؟ عارفين ايه؟ عارفين كده هناك كده اللي هو الستايلات بتاعت بنترست وكده، بيعملوا لي الحاجات اللي هي اللي شبه الكتان، اللي مش مكوي، يعني تحسهاش مكويه، لا هي بالخامه او الشكل اللي هو ايه العشوائي بتاعها ده، اصلا كده ده الشكل بتاعهم. اللون اللي انا مختاراه اللون البيج. طبعا القماشه دي عباره عن ايه ده بصراحه ما حدش يقول، دي كانت طرحه من طرح بناتي يعني، همس وسما. وعلى فكره انا واثقه ان هم دلوقتي بيقلبين الدنيا عليها ومش عارفين هي فين، مش واخدين بالهم منها يعني. فاخترت هنا اللون البيج. كمان اخترت الكوسترات اللي هي على الشكل اللي هو الصوف ده. كمان اخترت الاطباق اللون البني. تمام. كمان اخترت الفانوس اللون البني. طيب ايه اللي خلاني اختار ده كله؟ اللي حدد لي كل الديكوريشن ده كله السجاده، لان السجاده اساسا مزيج من حاجتين يا بنات، تمشي كشمير وتمشي اللون اللي هو البنيات على فكره. وعلى فكره عايزه اقولك ان بين الكشمير والبني تكايه شعريه صغيره يعني. الشكل طبعا بالنهار حاجه، بالليل حاجه تانية، وهصور لكم برضو بالليل روعه روعه روعه. كلمه روعه دي قليله عليه حقيقي يعني. اخترت كده ان انا احط الكنبه الفوتيه اللي هو المتوسط في ظهر كده هنا ناحيه السفره. بص بقى الاطباق،
حطيت كمان التلاتة شمعدان، غيرت الطريقه بتاعتي ان انا بحطه بالطول، حطيته كده بالعرض، فكان بس شكله قمر قوي يعني. انت لما تيجي تبص له من قدام تحسيه قمر جدا. طب ليه جولد؟ اساسا عشان عندي لسه ترابيزه ال ترابيزه الشاشه لونها جولد، ترابيزه الانتري نفسه لونها اللي هو الستانلس الجولد، فخلاص معايا جولد مش هينفع ان انا اتغاضى عنه، بدخل معاه الالوان الجولد. طيب انا بالنسبه للسفره هناك حاطه ايه؟ حاطه برضو الفروع الجولد وهوريها لكم. خلاص نيجي كده بقى الجزئيه دي كده، وصلنا بالليل وما بصدق ان يوسف بجد ينزل يروح درس، ينزل يعمل اي حاجه عشان اعرف اعمل بخور يعني. ما كترتش والله، يا دوبك حطيت حاجه بسيطه كده، ايه امشي كتعطير للبيت كده، وكان قمر قوي ما شاء الله لا قوه الا بالله. إيه عايزه اقول لكم ان بجد الديكور ده عجبني جدا جدا، وعجب كل اللي شافوه جدا، وقمر بصراحه. مختلف يعني، عارفين ان تعملي حاجه كده تحسها مختلفه، فجميل جدا. بيني وبينكم كنت حابه ان انا افكر اسيبه للعيد، بس مش عارفه، قلت لا فلندع العيد بهيبته، مش عارفه يجي العيد بايه، بتفكيره برضه بحاجته يعني. هو العيد ان شاء الله يجي ايه بالحاجه الخاصه بيه يعني، انا قلت كده. كمان جبت كمان حطيت على هيئة المناديل بتاعة السفرة، حطيت البني برضو، على فكرة هي جليتر وبتلمع جميلة جدا دي. خلاص هنا كده شكل الأطباق بقى بالليل حاجة تانية، شايفين أخدين بالكم من تناسق الألوان. هناك طبعا الفانوس اللي هو لونه بني، فماشي الماتشنج مع بعضه تحفة تحفة تحفة. ماشي مع الستارة الترند جميلة جدا، عاملة هدوء نفسي وشياكة، وفي نفس الوقت فيه دفى كده، عارفة بصي روحانيات رمضان بأمرها بجمالها بكل حاجة فيها. هنا كده الشكل بالليل تحفة بصراحة. بصوا بقى عشان افهمكم، انا هنا عامله طبق بني وطبق ابيض صح، بس عاملاها ايه يعني العكس، يعني ده كده وراه الابيض والابيض العكس هناك على الشمال. حطيت كمان بتاعه المناديل الورد دي بتاعه ايكيا، حطيت فرع كمان النور في النص، وفروع اللي هي الايه الجولد. واخدين بالكم من الحركه بتاعه الاطباق، يبقى اتنين كده واتنين كده، بيبقى ماشي جميل قوي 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 مع بعض. خصوصا ان انا هنا مستخدمه 3 الوان، البيجات وشبهها الجولد، يعني شبهها يعني ايه يعني هيها. خلاص عندي بقى كمان البني. خلاص كمان هنا عند الترابيزه استخدمت الجولد، يعني انا معايا الفانوس الكبير الجولد، كمان معايا كلمه اللي هو شكل المسجد برضو جولد، طبق الهلال النجمه. دخلت بقى عشان ادخل اللون ايه بتاعنا البني، فدخلت فيه بتاعه الشمع، شايفه الماتشنج مع بعضه كده الناحيه اللي هناك، تحس ان انت بتبقى قاعده في الاتجاه ده، بتبقي شايفه كده. مع كمان استخدمت الكوشنات، عندي انا اصلا الكوشنات اللي هي الاولانيه دي التايجر، والتانية اللي في النص دي كافيه، الاخيره لونها بني فرو. خلاص ومش قادره اقول لكم على فكره، لما بتعملي تغيير ده بنات بتحسي كده ان المكان اختلف. بصوا ده شكل التايجر من قدام يعني من قريب، حبيت اختلاف الموضوع ان هو حاجه فيها غرابه كده، فانا بالنسبه لي عجبني جدا وعجبني قوي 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 يعني، اخد قلبي تنسيق السفره، تنسيق السفره حرفيا اخد قلبي جامد يعني. وفعلا فعلا فعلا كل اللي يدخل يحس ان في اتساع في المكان، في اختلاف. انا نفسي كده اما بحس كده ان انا اروح ناحيه الكوليدير الطرقه بره وبرجع، بحس لا المنظر مختلف، مريح للعين، تغيير حاجات كتير، بتبقى حاجات كتير على فكره والله العظيم، بتبقى حاجات بسيطه جدا لما بتعمليها بتفرق في النفسيه 180 درجه. حتى على فكره انا كنت بفتكر ان انا بتفرق في نفسيتي انا بس، لا اكتشفت ان هي بتفرق في نفسيتي انا والناس اللي حواليا، يعني انا حتى ببقى حاسه ان هم نفسيتهم احسن افضل. بحس مثلا لو هم مش بيقعدوا في الريسبشن هنا او في الانتري هنا، فلا ما بتبقى الحاجه معموله شكلها حلو، لا بيقعدوا ونفسهم بتتفتح مثلا كده يعني كده، فتحس لا التغيير. حتى اقول لك على حاجه، انا عن نفسي حاسه ان انا اللي هو مكان السفره، مكان ما مثلا في اكل او ساعه الاكل او كده، حاسه ان هو مختلف يعني، انا حاسه ان لا الاكل هناك في تغيير، عارفه التغيير نفسه بيدي طعم او راحه نفسيه رهيبه. عارفين ليه كده لما نيجي نقضي مثلا يومين او حاجه في مكان نرجع وعاملين ذكريات حلوه، لان التغيير هي الحكايه كلها والله تكمن في التغيير. ممكن يكون بيتك افضل من المكان اللي انت رايحاه، بس حته ان انت غيرتي او عملتي حاجه مختلفه فتحفه قوي. بص هنا انا جبت لكم ال3 اضاءات النهار وبالليل، وهنا بقى هديت لكم الاضاءات بجد يعني، بصوا ده الواقع يعني، عارفين ما شاء الله لا قوه الا بالله الحاجات الجولد اللهم بارك،
بتلمع، فمديه ضي قمر، فاهمه؟ بصي انت حتى ما حبيتش ان انتوا تعديكوا اللحظات الحلوه يعني، او الحاجه اللي انا لمساها بعيني وشايفاها ما شاء الله لا قوه الا بالله حلوه، يعني بديكوا الاحساس بتاعكوا كمان. هنا كده الاضواء كمان اللي هي البيبي لايت الخفيفه دي برضو مديه عارفه هدوء كده نفسي في البيت، تحفه تحفه تحفه. كمان الخيمه اللي انا عاملاها لمكه كانت حلوه قوي. اليوم ده انا كنت عامله اسمه ايه، كفته محمره، كفته وشويه كبده اسكندراني مع شويه بقى الرقاق بتاعي اسماء وشيماء وعامله اللي هي الشوربه التركي، ومقطعه فلفل وشويه حاجات كده، وعملت سمبوسه كمان، فكان ايه يعني حاجه قمر قوي. يلا ندخل على الغرفة ونشوف هنعمل مع بعض تنسيق ايه. وبجد بجد خلاص بدأت بقى، مش عارفة انا انتوا زيي ولا بدأت اتحمس بقى ان ايه، مش عارفة تظبيطات العيد او الفترة الجاية مثلا واحد يفكر في حاجة ايه. انا بالنسبة لي الحمد لله ريسبشن وغرفة بتاعتي خلاص بفضل الله سبحانه وتعالى، مش عندي شغل غير للدولاب. يعني عندي في اوضتي قلت لا انا عايزة اغير في الدولاب خلاص، يبقى انا عندي شغل في غرفتي الدولاب وتلميع الموبايلات. في الريسبشن تلميع الموبايلات فقط بس، ويمكن تلميعة بسيطة للكنب. ويبقى بقى ان شاء الله على فرش السجاد. إن الحمد لله بصوا حتة ان هي تحس ان الروتين خفيف. غرفة الولاد برضو انا كنت يعني برضو ممكن على خفيف كده، يعني شوية حاجات بسيطة ما فيهاش حاجات كتير، بس ممكن الشتوي بقى، ممكن بقى هنا احنا تهيألي حد فيكم دخل شتوي او حاجة، بتهيألي لسه صح، بس مش عارفة ليه النهاردة حاسة ان الجو كويس، فمعرفش لما لقيت الجو كده يعني جات لي كام فكرة. على الاقل مش هدخل الشتوي كله، ولكن هسيب الحاجات اللي هي خريفي يعني. مثلا ممكن ندخل الحاجات الفرو قوي، الحاجات اللي هي الجواكت البلطو الجوخ كبير، الحاجات التقيلة قوي. انا بشايفة ان في حاجات لا، ممكن الحاجات الخفيفة اللطيفة دي اللي هي بتتحط مثلا على شماعة على حاجة بسيطة كده ممكن نسيبها. بس بجد لا، عايزة ادخل حاجات الشتوي كتير يعني، خلاص مش عارفة، حاسة ان الجو ولا ممكن يبرد تاني، مش عارفة انتوا رأيكم. هنا بقى طبعا انا كنت مشتاقة جدا للون الاساسي اللي هو بتاع الغرفة، اللي انا بحب فيها الفواتح عموما انتوا عارفين. فهنا كنت غاسلة ده كده الكفر بتاع المرتبة، وكنتوا حابين تشوفوه، فانا قلت ايه يعني تبقوا معايا وانا بعمله. طبعا اللي قلنا المرتبة دي كانت من عند المأمون الفايد اللي هو قدام مدرسة 6 اكتوبر. تمام، متعملش الا معاهم بصراحة، سواء لمراتب كفرات او حتى اللي هي كنت جايبة منهم الخدادية الطبي اللي هي اللي انا اللي هوريها لكم دلوقتي. انا ازيكم يا خلولات، عاملين ايه؟ كويسين؟ بس انتوا طيبين؟ وايه احط لايك واحط لايك واشتراك وزر الجرس عشان ننزل قناة تانية، عشان هننزل النهاردة قناة تانية جديدة. لا عشان القناة تكبر تعالي الناس سبتيهم عايزه اقول لكم ان هي انكسفت جدا وراحت ورا الكاميرا، وقعدت اقول لها تعالي لي خلاص يا ماما انتي كسفتيني كسفت خالص، راحت ورا الكاميرا مش عارفه تقول لي قناه جديده. خلاص يا كوكي عامل نفسي همسه وسما هيضربوكي عشان تعملي محتاجه. ده اصلا همس ده انت فكران بتاع همس سما؟ لا شوفوا كده، بص بقى النوع ده اهو. ريحته حلوه، معرفش فين الغطا بتاعه، ادور عليه. يلا عدينا عشان اخلص. مين فيكم اخد باله ان انا قعدت امسك الملايه يمين وشمال، ان انا اجيب مش عارفه كل لما اعملها حاسه ان هي غلط يعني، كل قعدت الفها كتير لغايه لما جبت الاتجاه بتاعها. بس خلاص عملت الابيض طبعا. العشق بصوا يعني انا مش قادره اقول لكم يعني، انا بالنسبه لي النوم على حاجه بيضه ده روعه بصراحه، انا احساس تحفه.
بحب المشجر ساعات، يعني عارفه اللي هو نفسي تفني عليه كده، لكن الاساس بتاعي الساده والابيض، يعني الفواتح كريمي ابيض ايا كان. هستخدم هنا حاجه كده ايه مجنونه شويه. الاساس يعني بصوا الخداديات اللي بقول لكم عليها الطبيه اللي هي اللي تحت دي اللي لونها على بيش شويه، دي خداديات فايبر عادي، وبضربها كده عشان هي بتسمعش الكلام، اقصد يعني عشان تبقى منفوخه. المهم الشاهد يعني خلاص. هستخدم ازرق في ابيض، يعني انا كده ازرق في، بس برضو لو في فراولايه شاطره الوقت هتعرف هتفتكس انا هعمل ايه في الاخر، يعني لو هي ركزت ان انا هعمل ازرق وابيض هتعرف في الاخر قبل ما انا اكمل الفيديو. فخلاص عملنا دول ازرق وابيض اللي هو الواجهه الاساسيه. هنا بقى اللي هي الخداديه اللي بتبقى ورا اللي هو الستايل التركي، ستايل التركي 2 ورا الكبار الاساسيين بتاعت النوم، والتانية اللي هي بتبقى ايه منفوشه كده تخطوخه كده في نفسها. عملت لها اللون ده بقى، اللون ده جميل قوي يا بنات. اللون ده لا تقدري تقولي منت ولا تقدري تقولي جراي، يعني ما تقدريش تقولي ده لا منت ولا جراي. لونه راقي، لونه راقي، انا مش عارفه بصراحه بحبه قوي قوي قوي، يعني مش عارفه ببقى سعيده ببقى بستخدمه. وانا كنت جايباه من هايبر، وعلى فكره يعني انا بقول لنفسي ليه ما جبتش اسمها ايه ملايه اللون ده، لان كان هايبر بيبيعوا لك الخده ديت لوحدها، الاكياس يعني الاكياس، وبيبيعوا لك الملايات لوحدها، فهماني؟ فاللون روعه روعه، يعني بوستيج فاتح، لا وكمان مش بوستيج. اللي ما يعرفنيش يا بنات ان انا ما اعرفش اجيب السين والشين ورا بعض، يعني تلاقوا مسخره السنين. والله. فكده كده يعني مين فيكم جرب خلق طريقه الشيتوس؟ عملناها مع بعض الفيديو الفائت، وكانت النتيجه حلوه معقوله، فجربوها في البيت. هنا برضو نفس الحكاية، يعني بصي من ميزة الفايبر ده، بصي هتلاقيها ما شاء الله لا قوة الا بالله اللهم بارك، بصي اتملت واتنفخت كأنها لسه جديدة، يعني دي ميزة النوعية دي. وبرضو جايباها من عند الفايد اللي هو المأمون. خلاص هنعمل مع بعض بقى الكيس التاني ده كده، وبعد كده هنحط الحف الأبيض وهنفتكس مع بعض افتكاسية كده حلوة، بس هتعجبني يعني، بس في إضافة فيها كده هنشوف مع بعض هتنفع ولا لأ. انتوا بقى دنيتكم ايه طبعا، يعني اخباركم ايه، بتقرأوا في المصحف وصلتوا لغاية فين، اخبار الصيام معاكم ايه، اخبار ايه الدنيا، عرفوني كده بتعملوا ايه. في امتحانات اليومين دول، في امتحانات للولاد وكده، بتهيألي والله اعلى واعلم، بتهيألي ممكن يكون لسه ما فكرناش في الصيف والشتوي، صح ولا هتعملوا ايه؟ عايزه اعرف منكم نعمل مثلا قبل العيد ولا نخليها بعد العيد، ولا انتوا دماغكم ايه بقى، مش عارفه. بس بصراحه مش عارفه، حابه ان انا لا لو جه العيد بقى خلاص خلي الحاجات الخريفي والصيف وخلاص. فشوفوا بقى انتوا هتعملوا ايه عشان اغش منكم، لان لسه مخدتش الخطوه بتاعت الشتوي والصيفي دي. شوفوا الحاجه ما شاء الله بتبقى شكلها واقف ازاي، يعني واقفه كده مش هبطانه، مش هبطانه ايه، هي اشتغلت مش هابطه هابطه. هنحط بقى كده مع بعض اللحاف ده برضو عايز كده على يعني شويه كده اما الجو يظبط، برضو لسه ده احنا لسه هنغسل اللحاف، ولسه هنغسل الدفايات وهنعين بقى كل ده ان شاء الله على خير، ان شاء الله ان شاء الله كل واحده واحده هيتم يعني. اهم حاجه بصوا اللي بيريح نفسيتي انا عن نفسي الدواخل تبقى نظيفه. يعني ايه دواخل؟ اللي هي تحت سرير، كومود، دولاب، دول طالما دول الحاجات دي، الظرف، الحاجات دي طالما انا بالنسبه لي مترتبين خلاص، ما بيهمنيش اللي بره، مش مشكله اي حاجه تانية. وان شاء الله هننقع كده ان شاء الله اللحاف او هنغسله في الغساله ايا كان يعني الطريقه، فتبقى الدنيا ظريفه. انا هنا معاكم كنت عامله الديكور اللي فات ايه اصفر، لان كنت مستخدمه الملايه فيها اللون القمر الدين وكده. هغير، هو ده القديم ده اللي كان موجود، فهشيل الحاجه دي كلها عشان صينيه ايكيا لسه ما عملتهاش ترابيزه عجباني الطريقه دي كده شويه، فهنضفها كويس كده بالملمع. طيب انا عارفه لو كنتش جبتها كنت ههزقك اقسم بالله.
اكتر الفوط بصراحه يا بنات بحب استخدمها اللي هي من ايكون دي. الفتله بتاعه القطن بتاعها ما شاء الله عاليه جدا. هنا بقى زي ما انتم شايفين بقى هستخدم الرنر والكوشنات اللي هم ايه الكحلي او الازرقات في الابيض. خلاص بما اني استخدمت هناك الخداديه هناك لونها ازرق في ابيض خلاص، وكنا عاملين مع بعض دون ديكور كان جامد قوي في الريسبشن، نرجعوا له لو حابين. هنا بس كنت وانا بحط كده فافتكرت ان هي ما تكونش نشفت قوي، طبعا بما ان هو ابيض فكنت خايفه عليه شويه بصراحه يعني. قلت ما يكونش ناشف مطرح المعطر يعمل لون كده يعني. قلت لا خلاص سيبيه شويه إيه احط الكوشنات الاول وبعد كده ارجع تاني للرنر. الرنر ده اصلا طويل يعني، هو انتوا عارفين هو طويل وليه 7 كده من الطرف، فانا بتنيه كذا تانية بحيث ان هو يبقى كشكل جمالي على السرير لا اكتر ولا اقل. حطيت الكوشن دي عليها رمضان كريم باللون الابيض في الكحلي وشكله سيمبل جدا جدا جدا. بالنسبه للكوشن التاني هتلاقوه عليه اللي هي الكتابه العربي يعني الاحرف العربيه يعني الالف والباء والحروف العربي. خلاص بدأت كده بقى هعمل دون على الصينية وهبدأ اعمل ديكورات. بس عايزة اقول لكم على لفتة، كنت حيرانة ما بين ان انا مثلا هحط الرنر خلاص، فهو ده يعتبر الوان ايه كده لغاية كده الوان باردة عشان تبقوا عارفين. ففكرت احط الاتنين فانوس الصغيرين دول اللي على السرير دول، ومعاهم اللون اللي هو الالكتروني اللي هو الشمعة الالكتروني دي. فالشمعة الالكتروني مفيش منها مشكلة على فكرة في قضايا، لكن بالنسبة للفوانيس قلت هو مش مشكلة برضو. هنا عندي اللون الورم او عندي هنا الاباجورات نفس الالوان هي ماشية، بس مش عارفة ليه حبيت يعني انا بعد ما خلصت معاك وتصويره كله حبيت ان انا احط مثلا، قلت لا ده يبقى الفانوس الاسود افضل. فان شاء الله هبقى اصور لكم كده وتدوني برضو رايكم. اتمنى لو انتوا وصلتوا للمرحله دي تقولي رايكم تحت في التعليقات. انا مبسوطه جدا شكل الغرفه سيمبل قوي قمر يعني هادي. ومستنيكم تحت تقولوا لي هتعملوا ايه في موضوع الشتوي والصيفي، وما تشيروا الفيديو كتير واعمل لايك وتعليقات واستيكرات كتير او مشاركات كتير. انا بحبكم جدا وان شاء الله اشوفكم على خير باذن الله. الفيديوهات الجايه محضرلكم شويه مفاجآت الله المستعان، وبحبكم جدا. عايزه اعرف استفدتوا مني في ايه في القناه، اكتبوا لي تحت في التعليقات. اشوفكم على خير يا احلى وارق فراولات في حياتي. اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يجمعني بيكم في جنه بلا حساب ولا سابقة عذاب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.